For me, as a surgeon and as a humanitarian, we have seen people coming from very far from Atbara. Some people are coming from 2,000 kilometers in North Darfur, in other parts of the country. Yes, because they heard that there were an ICRC project here taking care of wounded patients. مركز النزير عيسى المركز الوحيد اللي شغال طوارئ في ولاية الخرطوم، في كل مراكز ولاية الخرطوم، فكل التحويل بتاع كل حالات الطوارئ من أم درمان وحتى من الولايات بتجي لمركز النزير عيسى. أنا بنعالج بالضبط 3 سنة. بس دي القصة رقم 12 تقريبا. بنيجي هنا والله في المستشفى زي المستشفى الحنسوني. الراحة ممتازة، لكن بس في حبة ازدحام في المستشفى باعتبار انها هي المستشفى الوحيدة في المنطقة.